والله كنت على البنك، استحقني l'entraîneur، لازم نعطي الاضافة ل l'équipe. والله غالب دخلت واحنا خاسرين 1-0، كنا حابين نعدلوا ونكملوا الفرحة اللي والحلمه اللي كنا نحلموا فيها، ما كتبش ربي نكملوا نلعبوا على البطولة نتاعنا، نرجعوا المنزل ونجيب بلاصتها. وحاجه واحدة فرحنا الجمهور ودخلنا الفرحة لمنزل بورقيبة، عندنا برشا عليها هيك. ولا هذيك جمعيتهم منزل بورقيبة معروفة اللي كلها تحب Club Africain، هكا نشوف فيهم مرة يشجعوا ال Club مرة يشجعوا الستاد، كل واحد وجمعيته. اما كانوا يشجعوا بلادهم قبل ما يشجعوا l'équipe اللي يحبوها. ونشكر الجمهور الكل منزل بورقيبة و staff والجوارات، وصلنا للبلاصه هذيا ومازلنا عندنا مع طلوع نلعبوا ونفرحوا l'équipe. ان شاء الله بقدرة ربي، بالخدمة بالعزيمه نكمل قدام ونحقق حلمتي، نكور في جمعية باهيه و l'équipe nationale، وان شاء الله ان شاء الله بقدرة.